À tous, aujourd'hui nous allons faire un plat marocain qui s'appelle fissa et nous allons le faire avec des pâtes. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم كويزين ماروكان تاع فيكايا. اليوم غادي نقدم معكم الرفيسه اللي كتجي سريعه وسهله، يعني ما غادي نستعملوا فيها لا مسمن ولا تريد ولا والو، غنستعملوها بالباط. انا استعملت هذا النوع ديال لي باط، ممكن تستعملوا اي باط عندكم. Pour la fissa avec les pâtes, on aura besoin de pâtes, ولا ديال الفيس، اي باط كيما كتفضلوه واللي عندكم متوفر في البيت. غنحتاجو دجاج du poulet, حسب الاشخاص اللي عندكم. غنحتاجو كاس ديال العدس، غنحتاجو ملح، غنحتاجو جوج بصلات اللي قطعناهم بحال هذا الشكل، غنحتاجو واحد شويه ديال الحلبه كتبقى اختياريه، وكنحتاجو 3 ضريسات ديال الثومه، وغنحتاجو في العطريه كما قلت لكم ملح، غنحتاجو واحد الضمه ديال السمن، ممكن تعوضوها بواحد المعلقه صغيره ديال السمن. غنحتاجو الزعفران، اللي عنده زعفران حر يدير، انا ما عنديش، غادي ندير واحد شويه من الضامه ديال الزعفران. غنحتاجو خرقوم معلقه صغيره، غنحتاجو الابزار واحد معلقه صغيره، وغنحتاجو نص معلقه ديال الابزار، وهنايا معلقه ديال سكينجبير. غنبداو على بركه الله. غناخذوا طنجره الضغط، نديرو فيها هذه الدجاجه. nous aurons besoin de sel, dans les épices, du curcuma, du gingembre, du poivre, un cube de semen, un cube de za'afaran et enfin des graines de l'ail. Maintenant, nous allons rajouter tous les ingrédients qu'il y a, sauf les lentilles. طريصات ديال الثومه، ونديرو زيت الزيتون وزيت المائده، نديرو منهم بجوج. Après, nous allons rajouter 2 grandes cuillères d'huile d'olive et 2 grandes cuillères d'huile de tournesol. ونضيفو العطريه، ونضيفو طامه ديال السمن. ما غنديرهاش كلها حيت ما كتعجبنيش يكون ريحه السمن قويه. ونضيفو كذلك طامه ديال زعفران الشعره غير القليل باش تعطينا النسمه. هادو كيبقاو اختياريين. درت القليل منها والملح صافي، غنديروها بالعافيه مهيله. Après, nous allons le mettre à cuire dans le feu et lui rajouter du persil. Nous allons le mélanger 2 minutes, lui rajouter de l'eau chaude, le fermer et le laisser cuire pendant 10 minutes. Nous allons l'ouvrir, lui mettre la lentille et le fermer et le laisser à cuire pendant 30 minutes.
ما غنكثروش الماء بزاف حيت حنا ماشي بحال الرفيسه العاديه اللي كنديروها بمسمن. غنحتاجوا لها البلول. هذه لا، هذه غادي نديرو غير بليبات، يعني ما غاديش نكونوا كنحتاجوا بزاف ديال المرق، فغادي نديرو غير الماء الكافي اللي غادي يطيب فيه الدجاج والعدس من بعد اللي غادي نضيفوه. صافي غنصب على الكوكوط ديالي واحد 10 دقائق، ومن بعد غادي نضيف لها العدس ونخليها تكمل طيابها تقريبا نص ساعه، وغتكون وجد كلشي. من غيكون الدجاج ديالنا وجد، يعني دازت عليه نص ساعه وطاب وضفنا ليه العدس ويكون موجود، عاد في هذيك المرحله غادي ناخذوا لي بات ديالنا، غنديروها في واحد الكاسرول ولا في شي، يعني غنسلقوها. غنديروا الماء حتى يغلى، ومن بعد غادي نضيفوا ليه شويه ديال الملحه والقليل من زيت المائده، وغادي نديروها المده على حسب شحال كيكونوا كاتبين، من 8 حتى ل 10 دقائق، يعني على ما كطيب لينا. من بعد غادي نصفيوها ونوريكم كيفاش غتجي. Après que le poulet, les lentilles, etc. ont été cuits, nous allons prendre une casserole dans laquelle nous allons mettre de l'eau chaude, verser du sel, de l'huile et mettre les pâtes. Nous allons les mélanger un petit peu et les laisser cuire de 8 à 10 minutes. Voici notre pizza marocaine terminée. J'espère que vous avez aimé cette vidéo. N'oubliez pas de la liker, de vous abonner et de la commenter. Merci à tous.